يوم ال19 من ال challenge، يوم موعد الساعة 7:30. خيم كثير نعسان. انا لازم اجي اتمرن لان عندي مشوار، ما عادش لحق اتمرن. عقل الباطن عم يخلي خلص نام، اجلها خلص اجلها نام، هيك عم يحكيني خلص ارتاح، شو بيأثر اذا اجلت؟ شو بصير؟ اشلح بلوزتي قدام الكاميرا وفرجي الفتاة اللي عندي وشيلهم بعد 41 يوم وطلع ال abs. انا وعم بتمرن يوم legs عندي مثلا leg extension 4 ستات، خلي عقل الباطني خلص عملت اثنين هل اثنين، هيك الحديث بيصير جواتي لحتى شو خليني ما اتعب. خلص ما انت عامل diet، ما انت هلق مش عم تبني عضل، ليش تعمل 4؟ ليش تتعب؟ مل 3 بزيادة خلص. على طول عم بروح لي على الاسهل، بس انا اشتغلت بعكسه وعملت الاصعب، لان عارف هو ما بده ياني اتغير وبده ياني ضل مثل ما انا. وهي مشكلتنا كلنا بالحياة، ما عم نقدر نتغير بسبب عقلك الباطني. ما تنسى تعمل follow وتشوف اذا حوصل للنتيجة بعد 41 يوم وطلع ال abs.